السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني، يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. في الاول كده صلوا معايا على النبي قبل اي حاجه خالص، وتعالوا نسمي بالله ونشوف هنعمل ايه النهارده. هنا بقى هنعمل صينيه بطاطس بالفراخ. مكوناتها سهله وبسيطه، مش مكلفه خالص ومش تاخد معاكم وقت. المهم هنا جبت بصلتين كبار قطعتهم شرايح، وجبت طماطم قطعتها مكعبات، وفصين توم، وفلفل اخضر حامي او كوبي عادي اللي موجود عندك حطيه. تمام، وحطيتهم في صينيه، ونزلت عليهم بمعلقه ملح وحبه فلفل اسمر وكمون وكزبره وشطه وحبه بابريكا وكركم. المهم وهنزل عليهم بحبة خل وليمون، وهخلط بقى كل المكونات دي كلها في بعضها كده كويس. حطيت عليهم كمان واحدة مرقة دجاج، بتديها طعم حلو، بتخلي الصينية كده ليها تست عالي كده. المهم هنا عندي الفراخ دي فراخ صغيرة مش كبيرة. المهم جبتها طبعا، كنت غسلاها ونقعها كويس ومنضفاها، وبعد كده قمت جايباها بقى. هبدأ بقى ان انا ادخل فيها المكونات اللي انا عملتها، الخلطة اللي انا عملتها دي كويس قوي كده من فوق وتحت، واخلي المهم الفراخ كلها تخش في الخلطة، وهسيبها شوية. قعدتها في التلاجة مدة ساعة في التتبيلة كده، وبعدين طلعتها قطعت بطاطس شرايح كده، وحطيتها بقى في الفراخ، وهبتدي ان انا اقلبها كده كويس قوي عشان برضو البطاطس تطعم من طعم التتبيله والفراخ وكده. وبعدين هنزل عليها بمعلقه زيت، واحطها بقى على النار تاخد غلوتين، وهدخلها الفرن. هنا بعد ما طلعت من الفرن، الفراخ لحمتها بيضة زي شايفين اللحمة عاملة ازاي، وطعمها لذيذ قوي، والبطاطس مستوية وجميلة وكلها صوص. ما تنسوش تعملوا لايك لو عجبكم.